ولا يجمع بين متفرق ودوري أدان صفة والاستقباتي زكاة بابا زانمت زكاة قرون جعون جاء ولا يفرق بين مجتمع ولدرا والصفة ديغت وصفة الليل قت تقو زكاة أدانية فتجي زكاة نقافتني تتأبجا خشية الصدقة زكاة نقافتني تتأبجا وما كان من خليطين نملما ولتأداتني تنجن نملما نوري فإنهما يتراجعان بينهما إذا لما لي ولذا ديبني ولذا كفلة جاء بالسوية والكتاب يبقو قد يوري تقو كتلمي ستقو فلاني وديبني ولذا كفلة جاء كوري لساني في والكتاب جاء ولا يخرج في الصدقة هرمة وريقت تيرئت التي فازكاهن كالنجاء ولا ذات عوار si balla si ijan kamne legatte si zakahin kennaja wala taysun korbe talle korbe zakana kenni jani nami jigatte rampudu jani zaka goruja illa ayyasha almusaddiqu nami zaka batu yo fedita din kenne malaja wa firqati ne takesatti ja fi 200 dirhamin yatadibbala yo qabataja rub'ul ushri wa ushri gatte tinjani ditami bahakasha شنيت وكشنيت تكجنج أشرين إبا كداني كدبا لين كداني ولت ديدم من كان أفود ديدم من كان راغت ديشني بكتك كايفا كنج كدشني كتني ده أباب ده أكتر ميتا بادر بادر مقد شنباسنجا فإن لم تكن إلى 90 و100 فتسيد باتك الزمل يوم كباتين جلت بسجا فليس فيها صدقة لكانك زنجرجا إلا أن يشاء ربها أبام فديو صدقة سنة كن ملجا ومن بلغت عنده من الإبل صدقة الجزعة نمني قد زكاة نتفتي قد واجبتات jeegattee gijjasaan isaa gattee gaalas amata afuriitii yoo isa irratti waajib taate kasilaa zakaa baasu jee walaysat indahu jaz'atun jazaa qabsituu san yoo kan hin qabaanne tahe wacindahu xiqqatun kalimaa fuudhuu geesse ama sadihiituu gattee isa bira jira jee jazaan sun ta amata afureessaa fitteen jaani je hiqqaanii isa ama sadii fittee jee dirma fuudhuu geesseen jaani فإنها تقبل منه hiqqaasanirraa fuudhan jee talimaa fuudhuu geesse sanii ta irraa ويجعل معها شاتين لما تدعيك النجي قال في كاتن الديقة تسير لما تدعيك النجي نمي الديقة زكاة بعض سنجا إن استيسرتا له يوم أبات جير لما سنجا أو 20 درهما كامتا قبت تيدي تم كن جير انت كاقبت نيتا كدن كدن الديقة تيدي تمسجا ومن بلغت عنده صدقة الحكة نمي قبت تيهكاني قبت تيسبتي واجب taate jeeta amata afurii hiqqatii namni gattee sarima fuudhuu geesse sarratti gattee wajjabte jee walaysat cindahu lxiqqatu sanii sarima fuudhuu geesse sanii yoo qabaatu baate wacindahu ljazcatu amata afurii cabsituu namata afurii gattee yoo qabaate jee fainnaha tuqbalu minhu ljazcatu cabsituu amata afurii san irraa fuudhan jeesa irraa olii jee ويعطيه المصدق 20 درهما zakaa guuruu beeseema seemeeta 20 irraa deebisa أو شاتين رواه البخاري وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى اليمن فأمره أن يأخذ من كل 30 بقرة تبيعا أو تبيعة يعني جيب جامع تقبل لما تسين جيتك كارا ذاك تسيما تقبل لما تسين لون تدمي بابو دجال ومن كل 40 مسنة تسيلون أفوت من غاراتك تعمل لما تسيجت بابو دجال ومن كل حال من دينارا ما سيمتانا ما بلغتني زكاة تقبل بابو الزكاة دي جبران بابو دجال وزغت كافرا كعيد جبران بولو جرجة
إسلام الراك جنك نفودي ديغت وربلك كافر وربلك الليك برامتان ما تيزك يتقر فودي جان أو عدله مع فريا كوام ميتا جتين ميتا ديران ميتا زكاة ميتا زكاة سنتك التاه هجو بيا مؤخر التهم سوه فودي جان رواه الخمسة واللفظ لأحمد لشنان تودت لفظ تمتعمد جان وحسنه الترمذي وأشارا المديني قدت جادين لكن جبادة جان وأشار إلى اختلاف في وصله نبي قالوا في قالوا دبا كلام نقول أنا جرج المعدين جبادة جان وساه لحبان والحاكم نباني باكم زي جاني جان وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الدين قال أما النساء جرات نجان تؤخذ صدقات المسلمين زكاة الإسلام أني فودم تجان على مياههم لقد قد زكاة فودم جان رواه أحمد أحمد ودت حديث كان جان ولأبي داود أبي داود ابن جرجان لا تؤخذ صدقاتهم زكاة الإسلام أن فودم تجان إلا في دورهم gandatti malehin fuudham tujeereef lagarra fuudham tujaatitti gandatti maleen fuudham tujaatee faljamu jennaanii ka lagarra fuudhamu waan horii tahe je ijeesanii isin bishaan dhuguudhaafi wanni inni hore dhufti laga dhufti je achitti lakkaaniiti lagatti irraa fuudhan je sagandatti irraa fuudhan beeseedha je beeseen mana jirtiiti mana diigatteeti mana abbichatti dhaqanii achitti ganna je وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي هريرة قال فمرقى ربين جاجنا قال أما النساء فاجرات ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة قدتين مثل ما يرجل جيغر جيغر بجسا يهدو قبات اللي فرسو يهدو قبات اللي زكاني رجل جيغ رواه البخاري وديس جيوان ريجمو قال أفلو نفرئ ملي جمالي مالك ملي مدام ملي داغتتي خدتي قبرو دفا زكان انجل جادي زكانا بخاري وديس جيغ ولمسلم ليس في العبد صدقة مسلمين نجر جيغر بجسا زكا باسا جشو وانجل جيغ إلا صدقة الفطر زكاة فطري قف إراباسا على الأبد والهر جادي ستي زكاة فطري لا فلساتي قبرو تبالي بابا امتجاه وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ربي نجاجة قال أما النساء فاجرات في كل سائمة إبل قالت تفهمتو قال كيسا جاء في 40 يو أفتم كيسا جاء تفهمتو قال سنجاء بنت لبون لبوني كنما جدلتها تفتي قدتي قلتجاء لا تفرق إبل عن حسابها الدانية سنجاء ولدراني ولتفتي قد زكاة قوتي وقوتي أمني كه زكاة نقافتني سدادا في الدانية فتنجاء من أعطاها نمني زكاة النجاء مؤتجرا ثواب ربي راقتي ستي إقتادا نمني زكاة النجاء فله أجرها قالت إساف رجاء ثواب أرقتجاء ومن منعها فإنها آخذها ومن منعها نمني زكاة أرقتي فإنا آخذها تيمي أرقتي سنجرافون جاء وشطر ماله الماسي والكتاب دنيا إسان لإبرافون جاء وقد تيو أفتمي راتك أرقتي قرتي تكتي تليسونتي دي أما الذي جميرافون جاء والكني قرتي أفتمي دي جميتي عزمة من عزمات ربنا عزمة واجب ربي راتات جاء نما زكاة أرقتي دجالان إبرافون جاء لا يحل لآل محمد منها شيء زكاة كني ورمامدي فلا لنته جاء بني هاشم بني مستلدي زكاة لساني هلال تهجاء رواه أحمد وأبو داود والنسائي أبي داود لدي وجاسدي زكاة نجاء وساء الحاكم حاكم سيئ جاء نجاء وعلق الشافعي القول به على ثبوته شافعي هدينه يو إني صحيحة يعني اللي كانوا من قبل لجاء كان بيش زكاة ورقة دجان الرافودا كان يو صحيحة يعني اللي اسمان قبل لجاء أكدت يديني صحيحة قد تجد جاء وعن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علي داود فمر بسدا جالت ورقا ربي نجاجة نقر من نسدا جراتو إذا كانت لك 100 درهم يوم تجب لما قبات جاء وحال عليها الحول من جاني من كيست يمن يو إذن نانه جيب وجات أرقت إفراجا ففيها 5 دراهم نيسا قرتشن إذا بابت جيكاري دي قرتي جاني قرت
قرت ربع أشري كريف جنتني كان فسرج ميتا في برا فداني ديدم كان راشم فوتة كذي قرت قبلت زكاة تبابت وليس عليك شيء حتى يكون لك 20 دينارا يا قرت يو قرت تنجانين مدة ديدم قبلت مالي زكاة تغنجر وان قرت تنجاني ديدم كذي يا قرت زكاة تغنجر وحال عليها الحول يا قرت رايو أمني فنان نهجي كمل فتسوك هما هم بلتين يو أمتا ايتجا ففيها نصف دينار وموتني إنا قرت زكاياتي إنا زكايا ميتا جهج ميني تقو قرت تنجا درهم زكايني تقو ميتا فدلما قرت شرفج إنا نسا قرت ميتا جهج فما زاد فبحساب ذلك وان قرت ديدم الرأيو إدامي حساب مسنيني رابط تجيو ميتا قرت زكايا فقرت صدم فايو تهجا وليس في مال زكاة حتى يحول عليه الحول دنيا أرغتو داني زكاني رنجل جيو اللون تاتي تيغرت بيسي تاتو تيغرت هذا أمن لذنان له جيو أرغت فقرت قبيجا رواه أبو داود وهو حسن أبي داود يدت حديث كان حديث كن جبا دجال وقد اختلفوا في رفعه قالوا دبيسا كلام نقول عليك مقال يجيو قبس مجال وللترمذي عن ابن عمر رضي الله عنهما ترمذي وسيأتي ترمذي وسيأتي رجي عبد الله النمري فوجه فمن ربي سن الله جلته من استفاد مالا قد دنيا أرغت جيغت تنجاني قد قال في لون تاتور إيتاتو ذكا مالك تاتو جال فلا زكاة عليه وسنتي ذكا أما باسنجاني نجال حتى يحول عليه الحول كامني ظن أنه جيمت من متاء جال والراجح وقفه وقوفهم ما إساتي كيحكمي سنم جازي ستمرت فسر جال وعن علي رضي الله عنه قال ليس في البقر عوامل صدقة علي دعوت فميلون قتتي دكي قطو جبوتي دكي قطو كيسا يوان قصد ملي كيسا زكاني فنجر جال رواه أبو داود والدارقطني أبي داود دارقطني وديسا والراجح وقفه أيضا النساء ضعيفة جاكتي في قتة دكين دلقن الله لا زكاني كفو جاكتي يتيني ضعيفة جال وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ولي يتيما له مال فليتجر له ولا يتركه حتى تأكله الصدقة رواه الترمذي والدارقطني وإسناده ضعيف وله شاهد مرسل عند الشافعي وعن عبد الله بن أبي أوفى قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتاه قوم بصدقتهم قال اللهم صل عليهم يا ربي رحمة بوسي تجاربي كرتاتي جاربي توب صل عليهم إن صلاتك سكن لهم وسين مزكاة ربي كرتو بيتو سيكتان سيكالبي شاني تبجير تجاجرجا متفق عليه باري مسلم وعن علي رضي الله عنه أن العباس رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم عباسي لدير رسول إرقى ربي قافت جينك رمان سباجرتو في تعجيل صدقته زكاة ددت أكتر أسو أمن ننجين ينقرت أكتر بعضا كم جئ قافت جاء قبل أن تحل فرخص له في ذلك
akkasii zakaa fitiriillee akkasuma jee yoo gartee tinje nama rakkataa gartee waan silaa guulte guyyaa iidaa baaftuu battee ramadaan keessa baasuullee dandeessa jee. رواه الترمذي والحاكم. الترمذي odeesse hadiisa kana haakimillee odeesse jee. وعن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس فيما دون 5 أواك من الورق صدقة. ليس قرتي أفتما قرتي تنجلي شبك شنيتي قدي زكاة ننجلو قرتي جيتي بلما جنة سنتودو أفتما فتمين بك شنتا أجي ليس قرتي يو أفتما بك شني قبات مليشني بك أفري جيب قدي قرتي زكاة كسنجلو. وليس فيما دون 5 زود من الإبل صدقة. أما تي قال شني قد اللي زكاة ننجلو قال شني زكاة رئي قاباتني كراني تلي رئي لما كرا شني ترى سديدي تمي ترى فرق زنباسني يوشني قد تهي زكاة كسنجلو. وليس فيما دون 5 أوسق من التمر صدقة. أما تي قد تنجني تمرا وان تانا شني قد تي زكاة كسنجلو. تاني شني كوني حسابا دارو تجيجني تجي داروني ديداني داروني تكو حسابا سكودا كودا شنشني فودا سكودا صدومي أكاديتي سكودا قد تنجني صدومي إذا بهجي. رواه مسلم. مسلم يعجز جدار لما إذا بهجي قد تانا شنن سنجي. وله من حديث أبي سعيد رضي الله عنه. مسلمين نجر أبي سعيد رضي فنجي. ليس فيما دون 5 أوساق من تمر ولا حبة صدقة. ولك وانتان شنيك تيتت مرته تيمتان كانته تيتكا ننجر جاء. وأصل حديث أبي سعيد متفق عليه. حديث أبي سعيد بخاري مسلم صديس جرجاء. عن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ربي رودت لك لما نسراجرات قال نجاء. فيما سقت السماء والرومي قد متى روبان كهجاء. والعيون لانا قد تنقد بشان تجاء. وكان عصري العشر كاكا قد هدان تجاء كانت بشان قد تسبيل إناجرات جلمان تجاء لقصو باتجاء. العشر أشري لا جنما جاء أشرين قد تاني إبشان أتاتي جيتوني أتيني تأتي كوني مطلق جهدي ذات أنا إبشاني بدا أنا قد شاني قد إذا ذكام بهجيت بسرج taanni shanii kuni gatte taanni tokko tuguda jahatani bakka shanii tuguda 300 tugunni 300 gatte 110 tuguda 30 irraa bahaje. وفيما سقي بالندف كتابا دارو سلامات جي دارو سلاما كتوكودا كودا شنشن فودو جي وان اتتوه دان توجي جي. نصف العشر نصف عشر داتي جي توكودا كودا شن توزا بها جي قد حساب دارو توكو جي. رواه البخاري. إذا كان بخاري حدث جي. ولأبي داود أبي داود نجر جي. أو كان بعلا كاكو كاهدان توجي جي. العشر عشر داتو وجب جيغتتي أثر جيدا في بالين تقوجي والتي لفاني جيغتتي جيزوكودا صدمي ترابها جي. وفيما سقي بالسواني وموتوران تقوجي نمني موتوران وباسي أو الندحي كايتي تهودان جي. نصف العشر والكتا غتتي سوكودا صدمي تيغتتي غاتوكودا كوراشاني ترابها جي. وعن أبي موسى الأشعري ومعاذ بن رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لسان الرجالة وأبي موسى مؤدب دفن إرجع ربي جنك رمّن سراجراتو. قال لهما جل لما نبو يمن ترجعني جاني جا أنكدي سيكان أدني سيكان سنا إرجعتي زاني نجاني جا. لا تأخذها في الصدقة زكاة راهي فودينا جا إلا من هذه الأصناف الأربعة. من أنقص أقولي كان الرام لقتتي زكاة فودينا جا. الشعير كركوفا جا والحنطة كركودا قمتي والزبيب والتمر. رواه الطبراني والحاكم. وللدارقطني عن معاذ رضي الله عنه قال
تنجاني معاذ الراجع ربي سرى جالته قال نجا فأما القساء فأقول جا دبا جا والبطيخ هبهب جا والرمان رماناس جا والقصب شنكورا جا فقد عفى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم erga rabbi nufti saje zakat rakan nahi jenne je wangatte ti katte gar afinya tan jangala koine kana je wangar afnya damu male wangar afnya damu ke zakat injiru je وإسناده ضعيف kanila dai ba hukmi sanu maje wanda te gara dadi ko afnya damu male wangar afnya tan ke zakat injiru je عن سهل بن أبي حسمة رضي الله عنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم erga rabbi nu je nagara manni sadajiratu إذا خرجتم Kuwataka oru jatte di timira gimmidan je dapada sigimidani tanangana tati dekaniti فخذوا ginni daje khudu mana ginni dudi je ginni daje oru namaja ودعوا الثلث sulut harkasa de bakasa di kaya di harkalama ginni dadi harkato kola ni chadi saje ashita hanya tuje wanni ashita da zakati ni zaba muje uma ashita ibraha de kate zakata bisabanje فإن لم تدعوا الثلث harkasa de situlle fi sufi batanja فادعوا الربع Afrenti toli saati je bakka furi kaya tiya kasa di gimmi dati tan asheta di saati je asheta hanya tani je asheta ni zakati lakamu je رواه الخمسة إلا ابن حبان jara shanan totte se je gatte sinje didaga وسائر ابن حبان والحاكم hibbali bakim sayya jani ni je وعن عتاب بن أسيد رضي الله عنه قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يخرس العنب ergara di gatte gimmi daje ina balle gimmi danun je كما يخرس النخل kada filini hunten timiratu akka gimmi damtunun je وتؤخذ زكاته زبيبا zakani se da bugatte goggoide zate gote zabi sate gabu danje jida isati ina bajani yo goggoge zabi bajani ni je goggoga isati gonni goggoge zakar gaba sanje رواه الخمسة shanan jode sadi zakana je وفيه انقطاع mate tabi jabati ole jira je rasulat singalle je ukmin sanumaja وعن عمرو بن أبي شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم Ergaraddi tirufta je talon takka je kaliftin takka ergaraddi tirufta je nagara manni sarra jiratu ومعها ابنة لها ida waji intalaiti wajin jira je وفي يد ابنتها مسكتان من ذهب talabatte demtiri je jole tidika shoda je harka intalo isida tigatte tinje shawali alamani zikaya tuwanta mujjate intalo isiti jira je فقال لها أتوتين زكاة هذا zaka gatte ti shawaliya kana ida bafte jen قالت لا bafne jette jen قال أيسرك أن يسورك الله بهما يوم القيامة ati gaddeeti jeeti gammachiisa jee sababa shawaliyaa lamaan tanaati rabbiin shawaliyaa guyyaa qiyaamaatitti kaa'uutti gammachiisa jee سوارين من نار jee shawaliyaa lamaanii ibiddarraa taate jee waan isii tanarraa sakan baatiniif jee فألقتهما rabbumaaf jecha fuula isin maanuuti jettee shawaliyaa lachuu rabbiif rasuula haa taatu jettee irra baaftee darbita jee رواه الثلاثة jara sadeentu adeessa jee وإسناده قوي Jemaata akkasitti da'iifa jee akkasitti adiinni da'iifa jee sikaya dubartii keessaa zakaa baasaa jechuun hin jiru jee adiinni kuni kaasee mul'anii da'iifa jee. وسعه الحاكم من حديث عائشة Hadiisa gaddeetii gatte Aishaa irraa hakiim sahiha jeeni ni kalate jee adiinni da'iifa jee. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت Musalamaa raawwateeffame rabbi siirraa jaalatu qaalatti ni jette. أنها كانت تلبس أوداحا Hawdaan lahaa أوداحا من ذهب Gatte agatte faaya zikayaa tokko hidhattee callee zikayaa tika uffattee mormatti godhattu taate jee haatee mattee ummu salamaan jee. فقالت يا رسول الله أكنز هو Kuni ol kaayatu ja'amaa jettee garteetii faayyi dubartiidhaa kun jette jee. قال إذا أديت زكاته فليس بكنز Yoo zakaa irraa baaftee garteetii ol kaayatuun jaamu jee.
رواه أبو داود والدارقطني وساء الحاكم. أكد أبي داود الدارقطني وجاءت حاكم سيئ جاني كان الليل خلت لتشو ضعيفا أكد الديفا يا دبرتي كيسا زكا ينجر جاء. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الدين تجين قال أما النساء قادراتهم يأمرنا أن نخرج الصدقة من الذين عده للبيع. meeshaa gurguraaf qopheessine dukkaana agartee dinjanii gurguru keessaa zakaa baasaa jaaje akkasitti guyyaa garte yoo feesee taate lafa taayan gaamanni irra naannahuutiin baasu jenne yoo meeshaa naggadaa taate guyyaa naggada jalqabe irraa hisaabeeti yogguu amanni gahe akkasitti fi waannaa solumaan zakaa irraa baasa jee. رواه أبو داود وإسناده لين. akkasitti abii daawud yoo teesse sananni isaa xiqqoo da'ifummaa qaba jee hukmiin sanuma jee. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وفي الركاز الخمس خمس. bakka shani keesseeti hoggoosuma agarteeti harka tokkorraa kennita je akka waan ofii itti laffaatee gartee argatteeti amattaanii dhaytu je hoggoosuma harka shaneessiturraa baafta je. متفق عليه. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في كنز وجده رجل في خريبة إن وجدته في قرية akkasitti yoo dachiidha argaa إن وجدته في قرية مسكونة yoo gartee ganda duraan namni keessa qubatu yoo gartee jeequutanii gandillee yoo jiraachuu baate keessaallee haa godaananii bakka dur namni qubaturraa yoo gartee jeefeete maallaqa yoo gartee فعرفه itti yaafadhu je saniifi waan karaa keessaa gartee itti yaafadhu je nama duraa bu'e je. وإن وجدته في قرية غير مسكونة yoo dachii gartee namni qubanne dachii akka gaaraati yoo argite jeefeete lafateessu je. ففيه وفي الركاز الخمس. sanii akkasi lafa argite sanii diiwaanii gattee wallaalaan durii gattee ukkoteedhaan dhiqee awwaalee ku argatte harka shaneessituu zaabaafta je bakka shanii keesseeti harka shaneessituu zakaa ukkosuma zaabaafta birraa garteeti afran siifafti je. أخرجه ابن ماجه بإسناد حسن. ابن ماجه سنة جبال حديث سنة وسجاد. وعن بلال بن الحارث رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ من المعادن القبلية معادن فكرت سنجاني ذكايا مع قبلية راغت باسن الرازقا فودج قبليات تني مكا بوتاتي جي نميچ تکوب دجي قوتت جي اور راف مودت usuma dachii qotuu dhiisikee argate je achirraa gartee irraa zakaa fuudhe je rasuulli guuratte amanni irratti naannahe je. الصدقة zakaa irraa fuudhe je. رواه أبو داود. Abi Daawud yaadese hadiisa kana je. باب صدقة الفطر. zakaa fitrii daata ganama gartee dinjanii mataa gartee guutoo mana furanii ofirraa baasan keessa qaamaa je. عن ابن عمر رضي الله عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. Abdallaan Umariidhaa deeffame rabbi isaan irraa jaalatu ergaa rabbiin agarra ammalii sarraa jiraatu zakaa fitiriidha waajibaatiif dhamaa beekaadha jee ummata beeksisa jee. ساعا من تمر Muda simiraatii gaddeetii baasan jee. أو ساعا من شعير Muda garbuudhaa jee kamutti afur fuudhu jee. على العبد والحر Gabrichaatii bilisarraa baasan jee. والذكر والأنثى Dhiiraatii dhalaarraa baasan jee. والصغير والكبير Isaa guddaarraa baasan jee. من المسلمين. Islaama kan ta'an jee. وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Salaataa fi baanu ofirraa kennaa jee jee. متفق عليه. Baarii musliim doodesse. ولابن عدي والدارقطني بإسناد ضعيف. Nadiyyi fi Daaraqutnii odeessanii jiran jee sanada laafaadhaan jee. أغنوهم عن الطواف في هذا اليوم. Nama waan qabne duroomsaa jee guyyaa sitee iida guddee guyyaa ayaana guddaadhaa sanii garteetti deddeemanii nama kadhatan
سورة دروم ساجة فتري كالناتجة. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري رضي ربي سفر جالته قال نجا كنا نعطيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ربي جروني كان نجا لقد أمن سفر جراته ساعا من طعام قمدي لكن نجا طعام نسيسة قمدي لجف نجا أو ساعا من تمر مادتي سقودة مرا كان نجا أو ساعا من شعير لقد فولا كان نجا أو ساعا من زبيب زبيبا كان نجا متفق عليه. مسلم تدرس جمع ويأتو متك أمدي شمسني كالي تاتي أمدي يوم الدين لما قد بابتني اللي تاتي مرا قد سقودة في يتك بوسقط تكوني كتوشي مؤويان جيجا باكدي فما إساجة لكن فيك فرسولاتي قالوا تلك أمدي لمدما سقودما تكو كننا جلا بتجا. متفق عليه. وفي رواية مسلم تدرس حديث كان جاء رواية تكتجا أو ساعا من أكت أما تيجت تنجني سقودا الفيدا كننا جاء أنا نيجت تبادو دم فسني أكدت إتت تنجني كت الفجاني. قال أبو سعيد أما أنا فلان أزال فلا أزال أخرجه. أنا مؤوان دي مجاقت زكاة فتريدا باسور راجع سقوط ما قت تنجي مدي أفريجا. فما كنت أخرجه في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما قت رسول إرقا ربي جرو باسو تجيت مؤوي آسان تدودا في جاجت مدي لغا قمدي مدي لبان كنو سقوط ما أفر مدي ما أفرين كن جاجا. ولأبي داود ابن جرجا لا أخرج أبدا إلا ساعا مدام عليهم باسو جاك أمدي لجاكما غتت قربودا في تمرات جا. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال دلالنا جاءت عباس رضي فنيرت بسان الرجالة قال نجا. فرد رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. زكاة الفطر دا واجب ما يزيد أمة التجاسجا طهرة للصائم صومنا جتتي تقول كل سوفجا من اللغو ونمت الرجا والرفث واللغو وانا كامت والرفث دلقامت ذاتك كباتي دبي همت إني دبت في دلقامت بدو راكت كل سوفجا. وطعمة للمساكين أما نمني وانقمني أكنيات في كراب رجا. فمن أدى قبل الصلاة يسو صلاة قتتي إذا تنبان اندر نمن لذاك النجا. فهي زكاة مقبولة لذاك بلم تولجا رفين الرجال تجا. ومن أدى بعد الصلاة نبيك صلاة زكاة زكاة فتني ذاك النجا. فهي صدقة من الصدقات صدقة راتات كدرجات وقود رات ننقبض وفي واجب إبما بفتجا. رواه أبو داود وابن ماجه أبي داود ابن ماجه ودرساتي زكاة نجا. وسعه الحاكم. حاكم سيا جانب باب صدقة التطوع. صدقة سنة دايت دبة جا صدقة واجبا تهنجا. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يذلهم الله في ذله يوم لا ذل إلا ذله. وذكر الحديث. إمام عادل جاءت موتها كان بيبلجو قد أما ديدت لما ساني جينا مشاف قد تنجاني دردر ما كت إبادة دردر ما تكنياني إبادة كيسا قدت جاء. أما دينم تكو قد تنجي قلبي نسا كمزيد الترزات وكمزيد مجالة جاء. أما دينم لما كربي جج والجالة جالة الرد ولكبمني والجالة نودم بان جيسان كان الليكا جسرسي تيسس. أما دينم تكو قد تنجاني كصدقا تويسي كنه جيكا نمني بتا إسا جروهم بينيكا تويسي كنه قد إسا أرشي تاجر. أما دي تقل لني نمشا قد تنسلو قد تنجاني تبتين بردو زكاة قصي سيقاري داتي تي ولدتا تمنو ودي رمنا جتي سيامتي إني ربي صدات جيكا دي Torbeessaanii nama tokko kophaa isaatti rabbii isaa faarsee gartee akkasitti gartee sinjee ijji isaa imimmaan booche je akkasitti torban kana rabbiin gaaddisa arshii jala teessisa je.
وفيه رواية كيس لجرجي تربا لكاية ورجل تصدق بصدقة أما دي تربيتا نم تقرجي كصدقا كنجا فأخفاها حتى لا تعلم شماله سيكن كنجي كنمني بتاي ساجرهم بين جا ما تنفق يمينه وإن الكمرقات كنجي كما ربين قرآن التجا إن تبدو الصدقات فنعما هي صدقا يوم الفتني كنسان الليقاري وإن تخفوها وتؤتوا الفقراء فهو خير لكم يودسيتني كنساني إفرسني تعالى جيغاتي سأرشي جلدت نما تسبت جا متفق عليه باري مسلم تعدت جا عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إرقى ربي جين لقها جينقى رمان نزرى جراتو إساجو كل امرئ في ذل صدقته نمني هندي قيا قياما داقاتي صدقا إساجلتا أجا حتى يفصل بين الناس أجلت أمتكم تقوم gachidhattee dhaabbatan jehan gattee firdii godhanii magantaa goddee guddoo rasuulaatiin hanga namni addaan baafamuu jee kun gama ibiddaa takkaa gama jannataa jee رواه ابن حبان والحاكم ابن حبان حاكم توديس جee reefii namichi garteetin jeeni sadaqaa gottee kennee gaaddisa arsii jalataa jee asitti namu gaaddisa sadaqaa ofii jalataa jee keefal jam'u jennaan kuni ka mul'isee kenne jee كملتسا كنّي قادسا وصدقا إذا جلتا آخر إسا كنّتو قادسا جيتا أجا وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا ربي ذاتي نقال من نسد أجراتو قال نجا أيما مسلم كسا مسلما نمما إسلاما كتهل هاتهون إسلاما تقو قرتي هجو كان كنّي فيجا توبا على عرس أرين هجو كان كنّي فيجا إسا داتي داري كل ديم جاء فساه الله من خضر الجنة هجو جنة قد مغريسا هجو جنة إذا ربي نسأوي سجاء وأيما مسلم أطعم مسلما لا ممتع هاته دين ما قد إسلاما تقو كان يجي سجاء على جوع أطعمه على جوع نساب لك فجاء أطعمه الله من ثمار الجنة من الجنة إذا ربي نسأجت سجاء وأيما مسلم سقى مسلما لا ممتع هاته دين إسلاما كأبات جاء على زمين إذا ديبوك فجاء سقاه الله من الريح رحيق المختوم قد فرشو قد تيجو فمتو سنرى قد تي جنة سنرى إسا أبات جاء رواه أبو داود وفي إسناده لين أبي داود يدس سند ساكت لا بالتجير جاكت السيوف من سنمجا وعن حكيم بن هزام رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حكيم بن هزام ذات فنير كربي ذات سنقار من سرى جراتو قال نجا اليد العليا خير من اليد السفلى التوا كنتو تعالى جاء التوا فدت الرجاء كتي صدقا كنت داجتو تهجا وابدأ بمن تعول وقو كنتو نما آنا كيتي تنجل كبي جيوتو لبان آنا كيترو نما أنبات كننجا وخير الصدقة ما كان عن ظهر غنى أنتي فتالا صدقا داتي وان كتك أبين يبرا كنن تو فتالا جيك أباتا دا كم كننجا ومن يستعفف يعفه الله نما كداي ذاتي فني ربي لوانتي فموني ذاك النجا ومن يستغني يغنيه الله نما ذان درام جي ربي الذي تدرام كجا متفق عليه واللفظ للبخاري أتي بخاري مسلم تودي لفظ تنتهي أتي بخاري تجا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قيل يا رسول الله أي الصدقة أفضل أبي هريرة رضي فني يا إرقى ربي تي صدقات فاتمت جعل جاني قابة جا قال جهد المقل نمشي تكو قبر أرجو مودا تكو مقبو سني كنو دجا ربي قد تنجاني أنزاري جنانجي قبين جرى كنو جا نمني صبري قمني يو قد قبين جرى أمبي فتادا كني فجالتي بجا نما قد تنجاني صبري قبو فيو كن اللي تهن الان اللي تكو مقبو سن كنو دجا إساب سنتو جالجا وابدأ بمن تعول كنتو نما ستانون جلق بجا نمو معانا كيتي تيب كنجا أخرجه أحمد وأبو داود أحمد بن داود جاء دكنجا وسعى ابن خزيمة وابن حبان والحاكم ابن خزيمة بن حبان قد زي جانين حاكم اللنجا وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله
عليه وسلم إرقاد ربي نقر من نسر جراتو تصدقوا صدقت راججا فقال رجل يا رسول الله يا إرقاد ربي جانم نتقجا عندي دينار كي تقوم قبافنون صدقت رجا قال تصدق به على نفسك نرأ في نيات جاسني سنة ما نيات جانجا قال عندي آخر أجراتي قبجاني قال تصدق به على ولدك ما كان ياتي قال عندي آخر أجراتي قبجا كإلما ياتي سجان قال تصدق به على خادمك هذه مكاتب كنجا قبروتا كان ياتي سجان قال عندي آخر أجراتي قبجا قال أنت أبصر به إيقاتي أنك فاميني كيسي قباتي نما آنات نما ركتاتي تبكى نما فيتب كنجا رواه أبو داود والنسائي علي داود النسائي ودرس وابدأ بمن تقول حديث كان جلس فسرج كذبتي نما كاتب درك النية جوان الراه نما ركتا ولا تلك النتجا وصحاب ابن حبان والحاكم نباني باكم سيا جاني نجا وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم عشان لا تفهم ربي سيدا جالت وارقاد الدين جاجت نقر أما النساء ذاجراتو إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها لولا قادوا بطين وقو صدقا كنت جاني داني قد جات سيدا قد نفقا دادي سيد كنت راجات غير مفسدة فإن ملسين يقوم آدا صدقا كنت نسيو صدقا كنت جات كان لها أجرها بما أنفقت واني دلائت صدقا كنت في ثواب أرقت جات ولزوجها أجره بما اكتسب جات اللاني وان دلقت قشبين اللي ثواب أرقت جواني والقوبة قبنجات وللخادم مثل ذلك هذه اللي كوبوسني صدقا فودا مسكين أبكن اللي ثواب أرقت جات لا ينقص بعضهم من أجر بعض شيئا كانت جودا وباقت سيقلت ربي نساني الكنو والسراني بسنج أدوما أدى ربي قوتو كنا بجا متفق عليه فاري مسلم توجد سجا أذيني دبتين قرتي جوان ياتا إذا تكال لكنو هندن دي سجا سني دعي فجا عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد كثيري لا تفن ربي سر جالتو قال نجا جاءت زينب امرأة ابن مسعود زينباني قد جاتي عبد الله بن مسعود يرقى ربي تنبتجا فقالت يا رسول الله إنك أمرت اليوم بالصدقة أتنان تنتبتيني قد تأتي صدقت راجت وشوفا كيسني سكايا كيسني اللي تاتي ترئيدات تنون جتجا وكان عندي حلي لي سكايا تكون قبجت جا فأردت أن أتصدق به سكايا تني صدقا كنتو فين كيجتا فزعم ابن مسعود أنه ولده وحق وانا قاعد عبد الله بن مسعود أنا في إلما كينيا توقت كنو داملينو تويتاق أنا جاجتا أحق من أن تصدق به عليه يا مكاني كنتو كيسانو تويتاق أنا جاجتا فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق ابن مسعود عبد الله بن مسعود قاعد دبت جا زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم يا سمكتي في إلما كيساني توقع بسيساني كنو توقت على جا رواه البخاري بخاري جيسا جيسا دكا سنة تاتو صدقا واجباتا تو جاتي كتة يو جاتي زكا باب سيفراتوني دندها جتشو تهجا وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقا دبينا كرم نزر جراتوني جا لا يزال الرجل يسأل الناس نمنا ما كدتو راند مجا حتى يأتي يوم القيامة وليس في وجهه مزعة لحم يا قياما داني دفجي أسوق أبو نمني كدتو جا گتے گویا قیاما دا فسافونی کن کم نتے فول دیتا لفے عزیدہ کعبہ مجا متفق عليه بخاری مسلم تو دیتے اکا دیوتو دنیا کبن ہوتی جمع فتودا اداتودا فرسون حرامی جچودا وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارگانا فیل جاجے لگر امن نسر راجراتو من يسأل الناس أموالهم تكثرا دنیا نما کرت جہد جمع فتودا جا فإنما يسأل جمرة نمال ابتاو في كدت جا فيستقي الله وصدات هاتي كفتو جا كدا سنجا أو لا يستكثر وصدابات هات جمع فتو جا ابتدت تاتي جا كدا نسا سنجا رواه مسلم حديث كان مسلم تودت جا وعن الزبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة من الحطب على ظهره فيبيعها
بها مقالا جيت غرغرو تجا فيكف بها وجهه خير له تنين يكسي تنغرغرة فولا سانا مذا أقبوت فيساب سالجا من أن يسأل الناس ندمين ما كرتو الرجا أعطوه أو منعوه نمني كرتو ساني نمني كرتو سنيو كسا ساني كننو تكادو قتنو تي قرآن غرغرة نياتو ترساب سالجا رواه البخاري بخاري وتسادي سكنجا وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسألة خد يكد بها الرجل وجهه إلا أن يسأل الرجل سلطانا أو في أمر لا بد منه رواه الترمذي وصححه باب قسم الصدقات عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحل الصدقة لغني إلا لخمسة لعامل عليها والعاملين عليها جاء ربي قرآن تدبتت أو رجل اشتراها بماله Takana mi gatte dinjani nama gatte zaka fudate bana madure satahe yo bete satin bitate maleja أو غارم takana ma gatte dinjani idan nama gatte bedumate gatte dinje namlama wal ajete gumana tudini basati walilloli najati fitna sanjitu tam tuje male inni sunjeme jirate gumasani kadate zaka fudate basu dandaja أو غاز في سبيل الله takana ma jihada de maleja أو مسكين takana ma gatte wan kamne maleja تصدق عليه منها takana ma satte miskina kazaka kennani dija فأهدى منها لغني yo gatte nama olla kadure sati gatte diwa erge maleja midan sani raje gusani gatte isab zakada maleka ergali sani hadiya daja رواه أحمد وأبو داود وابن Ahmad ماجه Abi Dawud ibn Majah dari zakanaja وسعه الحاكم hakim sahih janija وعل بإرساله Ramadan dari sami hukmi sanumaja عن عبيد الله بن عدي بن خيار رضي الله عنه أن رجلين حدثاه jadi lama toko napa desanja أنهما أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يجمع بين متفرق ودوري الدانتي فتو والاستقباتي زكاة بابا زانني زكاة قرون جعون جاد ولا يفرق بين مجتمع ولدرا والاستفتو ديغت وصفة الليلي غت تقو زكاة غي الثانية فتو جي زكاة لغا فتني تتابجا خشية الصدقة زكاة لغا فتني تتابجا وما كان من خليطين نملما ولتداتني تنجن نملما نوري ولإداتنجا فإنهما يتراجعان بينهما إذن لما لي ولذا ديبني ولذا كفلتنجا بالسوية والكتاب جيبو غسيت يوري تقو كتنا مستقو فوداني والديبني ولذا كفلتنجا كوري لساني في والكتاب تهجا ولا يخرج في الصدقة هرمة وريغت رئيت التي فازكا هنكن نجا ولا ذات عوار عوارني في بلا في جنكم نلغت زكا هنكن نجا ولا تيس قربت لك قربت كنا كن جاني نمشي غت رفود جان نمشي زكا غورجا إلا أن يشاء المصدق نمشي زكا باسو يوم فريسا هنكن ملجا وفي الرقة نيتا كيسجا في 200 درهم نيتا إبلا يو قباتجا ربع العشر وأشري غت سنجاني دي تمر كشت شنيت وكشنيسا تكجنجا أشرين إبا كداني كدبا لن كداني ولت ديدانجا ديدمان كان أفود ديدمان كان راغت ديشاني بكتك كايفا كنجا كداشاني غتني دي أباب دي أكدي ديغت
ميتا بادر درهم فتشن باسنجا فإن لم تكن إلى 90 و100 فتسي دباسك سمل يوم كباسين جيبت بسجا فليس فيها صدقة لكن كسندر جا إلا أن يشاء ربها أبان فديو صدقة سنة كن ملجا ومن بلغت عنده من الإبل صدقة الجزعة نمني قتي زكاة نسفتي قتي واجبتات جيغتي قجتان نسا قتي قالت أمت أفريتي يو سفتي واجبتات كسلا زكاة باسجا وليست عنده جزعة جزاة أفتسو سنجو خين كبانيته وعنده حكة لما فودو قتي أمت سديه تو قتي سدر جرد جزان سنت أمت أفرس سافتين جانجا إكاني سامت سدي فتين ترما فودو قتي جاني فإنها تقبل منه ويجعل معها شاتين إن استيسرتا له أو 20 درهما ومن بلغت عنده صدقة الحكة وليست عنده الحكة وعنده الجزعة فإنها تقبل منه الجزعة ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين رواه البخاري. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى اليمن فأمره أن يأخذ من كل 30 بقرة تبيعا أو تبيعة ومن كل 40 مسنة ومن كل حالم دينارا إسلام الراك جنك نفودي ديغت وربلغ كافر وربلغ لك برامتان ما تيزك يتقر فودي جان أو عدله مع فريا كوام نتجتين نتدرن نتزكاة متزكاة سنتكتاه هجو بيام آخر الدهم سوء فودي جان رواه الخمسة واللفظ لأحمد رشنان تدت لفظ تمتعمد جان وحسنه الترمذي وأشارا المديني قدت جادي لكل جبادة جان وأشار إلى اختلاف في وصله نبي قالوا في قالوا دبا خلاف نقول أنا جرج المعتين جبادة جان وساو بن حبان والحاكم حبان حاكم زي جاني نجا. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تؤخذ صدقات المسلمين زكاة الإسلام على مياههم رواه أحمد ولأبي داود لا تأخذ صدقاتهم زكاة الإسلام إلا في دورهم Ijazani bisa izin bishaan dhuguudhaa fi wanni inni hore dhufti laga dhufti jaachitti lakkaanii fi